ولعي لعبي عم بتلعب مع مين يا عم؟ ولعب هذا من رعنان وديناري، ولعب هو تلان وديناري، للموت تلان وديناري، ولا فتح حسباتي، عيري شو هاللعيبه هاي؟ رئيس فتح حسباتي بدي اكل ضربان. وانت بتاعت حسباتي ايش بتعمل؟ يا معي قص 9 وللعب ما بيربح معه كبيتان بدي عشتو اياها ما فكر معه شيء، ما بيربح. ولا لاخو المنتاكر. ما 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 تطنب انت. لا معي 3 سباتي بدي اكل فين ضربان. والله اصلا قلت لك البنات. باين خوري دين موت اللعب بيقول لك بلعب. اصلا قلت لك. لا افتح سباتي. لعب في غير سباتي معي يا سلمي، لا بتلعب مع بهيم يا سلمي. لا شو لسه في غير سباتي؟ لا لعب لي كبه ولا لعب سباتي، ولا لعب كبه ولا لعب سباتي. شو هذا؟ لا طشو طشو الرئيس ترك للزلمه تاينتاك يفتح حساباتي من عنده، لا انت فتحته له فتح. يعني هو ما بده ياكل. ولا ياكل اللي بدي ياكل ضربان مع الشاب والتسعه والعشرة. بيعد لك غير سباتي، بيعد لك غير سباتي. ليه بده يطلع بالخوره؟ بده يطلع للعوب خرفوش سباتي بده يطلع بالخوره. وليه بده يطلع بالخوره؟ يطلع بالخوره. معي القص والتسعه. لعب لك ديناري. طرنطنا. ايه. لعبنا قص سباتي. ايه. انت قتلت البنت، كلنا التسعة وكلنا كلهم. لقطة معدة. لا بيعمل ولا فتح كل الورق ولا فتح. يا اخي غلب يا عمي، هاي بموت اللعب، هاي بلعب مع بريم.